السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان. مبدئيا ذا فودوسفي هي قناة متخصصة لشرح تفصيلي لجميع مهارات الطبخ لفئات المطاعم السريعة والمتوسطة والراقية، وفي نفس الوقت شرح تفصيلي لجميع مقومات نجاح المطعم أو المطبخ. النهاردة بنتكلم عن تجهيز قطعة من التندرلوين مع مجموعة من الخضار المطبوخ بعناية وبشكل مختلف ومزين بالزهور. أنا عمرو منصور وأهلا بيكم في ذا فودوسفي. قطعة التندرلوين اتحطت على درجة حرارة 125 لمدة 4 ساعات في جهاز السوفي، ويتحط معها في الكيس الحراري تايم وروزماري وورق غار وتوم وملح وفلفل وزيت زيتون، وتثابت لفترة 4 ساعات. الفترة الزمنية دي هتخلي اللحمة تستوي بشكل بحيث ان هي تكون مستوية وفي نفس الوقت لسه العصارة فيها جوسي، لونها من جوه بينك وطعمها يكون مميز جدا. قرع العسل اتحط مع عصير التوت البري على النار لغاية لما استوى بالكامل. الشمندر البيتروت اتقطع زي ما انتم شايفين دلوقتي، وبعد كده اتحط على النار لغاية لما استوى بالكامل. البازلاء بعد الغليان لمدة 6 دقايق اتشالت على طول واتحطت في مية وتلج. الصوص اللي هيتحط فوق اللحمة، جبنا البصل بعد ما اتقلى ونشفناه كويس من الزيت، وبعد كده اتحط مع البقدونس ومع النعناع ومع زيت الزيتون، وبعد كده اتطحن طحن جامد بحيث تحط عليه شوية ملح وفلفل عشان يكون الصوص المحطوط فوق اللحمة. هنحط البهارات الناشفة الأول على النار، بعد ما ترتفع درجة حرارتها على طول هنحط عليها الزبدة وزيت الزيتون. البهارات اللي حطيناها هي ورق الغار والتايم والروزماري اللي هو الزعتر البري وإكليل الجبل، وحطينا معاهم التوم، وبعدين حطينا البيف ستوك اللي هي شوربة اللحمة مع عصير التوت البري مع البهارات والأعشاب اللي حطيناها لغاية لما استنينا لغاية لما ريديوس زاد التركيز بتاع الصوص ده، وبعد كده حطينا قطع من الزبدة بحيث ان هي تديها دسامة اكتر وتكون الصوص ريتش وفي نفس الوقت اللمعة بتاعته بتزيد. اتحط الثوم مع الزبدة على النار، اتضاف عليهم الذرة وتصفى فترة لغاية لما الذرة اتحمر مع الثوم واخد من طعم الثوم واخد من طعم الزبدة. اتضاف عليهم الكريمة واتضاف عليهم مية واتضاف عليهم الجبنة البارميزان وتثابت لغاية لما السائل ده كله تجانس، وبعد كده ضربناه في الخلاط وبعد كده صفيناه. نزل بيوريه ناعم من الذرة مع الجبنة البارميزان والكريمة والزبدة والثوم. بعد ما هنحط كل المكونات في الطبق هنزين الطبق بشوية ورد ما بين البينك وما بين الأورنج. جهاز السوفي من أفضل الأجهزة اللي مرت عليا في حياتي، لأن هو جهاز بيظبط درجة حرارة المية لفترات زمنية بعيدة، والجهاز ده مهم جدا لكل طباخ ان هو يستخدمه. انا لما احط فيه اي مكون واظبط درجة الحرارة، فانا بخلي كل المكون درجة الحرارة بتاعت السوى بتاعته كاملة. اي لير موجود في البروتين بيكون بنفس درجة الحرارة دي، وانا بنصح اي حد ان هو يشتغل عليه بالذات لو بيشتغل في البروتين. البازلاء مهم جدا ان احنا بعد ما نشيلها من المية، احنا رفعناها من المية، ولكن لو سبناها برا هي لسه درجة حرارتها مرتفعة وده بيكمل السوى. انا بطلعها بعد 5 دقايق 6 دقايق بالكتير من بعد الغليان، بحطها على طول في مية وتلج. الموضوع ده مهم جدا. ليه؟ لان انا اول لما اشيلها من المية اللي بتغلي واحطها في المية والتلج، في حاجتين عندي بيتحققوا. العامل الاول هو انه الطبخ بيقف، لأن درجة الحرارة بتنخفض مرة واحدة، عملية التشيل، تمام؟ بتنخفض درجة حرارة المية مرة واحدة، ففي اللحظة دي إنه الطبخ بيقف عن البازلاء. الحاجة التانية إنه بتفضل محافظة على اللون الأخضر الكلوروفيل، مع انخفاض درجة الحرارة تدريجيا اللون ده بيخف. مش هنقول إن هو بيختفي ولكن بيخف، ما بيكونش قوي زي ما إحنا
بعد عملية التشوك اللي عملناها للبازلاء. نصيحة كمان عايزين نقولها على اللحوم: يفضل ان قطعة اللحمة قبل ما تشتغل عليها ب 24 ساعة تكون حاطتها في التلاجة متعرية، مش متغطية بأي شيء. الموضوع ده بيعمل حاجة مهمة جدا، انه بيكون طبقة دهنية حوالين قطعة اللحمة. الطبقة الدهنية دي بتزود من الطعم، في نفس الوقت بتزود من الطراوة. كل طباخ المفروض يكون ليه فلسفة في الطبخ، مش بس في المكونات اللي موجودة في الطبق، في لون الطبق وشكل الطبق نفسه. تمام؟ كل الأمور دي بتأثر على الشخص اللي هيبتدي ياكل الطبق ده. أنا عن نفسي ببتدي أنقي كل المكونات اللي موجودة في الطبق بعناية، بحيث إن أنا عايز أكون في بالانس، في توازن ما بين الطعم وما بين الشكل وما بين الألوان. الموضوع ده مهم جدا لكل طباخ، بحيث انه انا بعرف بصمة الطباخ من طريقة التقديم، من انواع الاطباق اللي بيقدمها. والموضوع ده المفروض ان هو يكون مهم لكل الطباخين الموجودين في العالم. بعد مشاهدة عشرات بل مئات من الفيديوهات على التلفزيون وعلى اليوتيوب، اجتمعت انا وفريق الاعداد والتصوير والاخراج بحيث ان احنا ندور على افضل طريقة لاخراج وعرض الحلقات. بعدين اكتشفنا طريقة جديدة تعبر فيها عن فلسفتنا في الطبخ، والطريقة هي كالآتي: تقسيم الحلقة إلى أجزاء. الجزء الأول هي المقدمة، شرح سريع عن الحلقة. الجزء الثاني هو الوصف عن كل المهارات اللي قمنا بيها في الطبخ في الحلقة. ثالث حاجة التحليل لكل المهارات الفنية اللي اشتغلنا عليها. رابع حاجة العرض وطريقة تقديم الطبق. خامس حاجة هي النصيحة اللي بنقدمها في آخر كل حلقة. الموضوع ده بعد ما خلصناه، بحيث ان احنا عايزين نخلي كمان في التصوير في فلسفة، ما يكونش بس في طريقة التقديم والألوان والتجهيز والطعم، كمان في تصوير الحلقة يكون لنا فلسفتنا الخاصة. شكرا على المشاهدة، ويا ريت ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة، وكمان شير ولايك للحلقة. وإذا في أي ملاحظات يا ريت تكتبوها لي في الكومنتات، وتتواصلوا معايا على جميع قنوات التواصل الاجتماعي اللي موجودة تحت في الروابط اللي موجودة قدامكم. شكرا ومع السلامة.